بنات، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير في فيديو جديد ان شاء الله، وتكونوا على خير. جيت نقدم معكم واحد الوصفه سهله وكتكون عند جميع الناس في الدار متوجده عندهم، كاع الناس كلهم موجوده عندهم. معانا هاد الايام مريضه فيا شويه الرواح شويه الزكام ودارني الحرق ديالي، وبغيت ندير واحد الوصفه هذا انا ديجا كنجربها، ولكن بغيت نقدمها معكم باش نتوما هي تعرفوها وتشوفوها علاش كتصلح، باش الانسان بحال هكايا ها واحد يفيد بها واحد وتبقى غادا فوق مستمره. دابا انا غادي ندير باش غادي نحيد حاجه على النفس ديال الانف ديالي باش يتسرح عليا. غادي ندير هذا عندك هنا عندي قرنفل، عندي الحامض، عندي العسل الحر، وعندي كاس ديال الماء، وعندي بصيله. دابا انا باغا نشد هذا القرنفل هذا، باغا نديروه في الكاسرونه. المهم هذا شويه القرنفل وصافي، ماشي يمكن نسبه كثيره، المهم قليله وصافي. غادي نخويه بحال هكايا في الكاسرونه، وغنزيد عليها شويه الماء، وغادي نديرو فوق البوطه بحال هكا على الطريقه هذه. غنديرو فوق البوطه حتى كيغلي مزيان فوق البوطه، باش هذيك الساعه داك النفس اللي فيه او داك البخار غنغطي عليه باش نشهقو نستنشقو بعدا كاينه باش يطلع ليا، باش تسرح ليا الانف والحنجره. عاد غادي نرجع معكم في الوصفه الثانيه اللي غادي ندير باش تشوفوها. المهم بقاو معايا وتكملوا معايا هاد لا فيديو حتى الاخر كما كتشوفوا معايا البنات. المهم انا درتها فوق البوطه كتغلي، نقص جوج البوطه باش نخليها تتغلي مزيان. المهم انا نقص على البوطه، المهم بحال هكا. كاين اللي بغى يزيد عليه هذاك البوتور او الصفصاف، المهم انا كنحتاج هاعي بحال هكا. انا كنبغي نشهق هذاك سميتو القرنفل فقط، تكون فيه الريحه زوينه وكتطلع لك مع النفس ديالك. انا باش ما كان دابا غادي نغطيها ونرجع لكم باش تشوفوا معايا الوصفه الثانيه ان شاء الله. غنقص على البوطه بحال هكا ونخليه يغلي على خاطره. كما كتشوفوا البنات انا غنشد الحامضه، عندي نص حامضه اللي غادي ندير بحال هكا. غادي نعصرو بزلافه او كاس اللي عند بحال هكايا باش ما بغيتو تخدموا. عصري بحال هكايا حتى توجدي داك الماء ديالو، انا باش نعصرو في العصاره. عندي عصاره ولكن بغيت ندير ليها الحق معكم باش تشوفوا الطريقه. بحال هكا غير نص الحامضه، نحيد له دوك العظومه اللي فيها كما كتشوفوا معايا. غندير معاها العسل الحر، حيت هاد العظيمات كاملين بحال هكايا. هاي العسل الحر عندي بحال هكا، هي حره. غندير معاها واحد المعلقه صغيره كما كتشوفوا معايا، بحال هكا معلقه صغيره. غنديرها بحال هكايا في داك الحامض اللي درت. يعني نبقى بحال هكا حتى كتذوب. عاد ديك الساعه ملي تذوب غنشدها وغادي نديرها في فمي ونبقى بحال هكايا نمضمض بها بحال هكا فمي باش ديك القرجوله باش توصل عندي القرجوله ديالتي، باش هذاك الحر او هذاك الالام اللي عندي في القرجوله ما يبقاش عندي. هادشي اللي كندير، كنبقى بحال هكا يعني نغرغر بحال هكا في القرجوله ديالي وكنشرب منها واحد شويه باش كتفوتني. هذه هي الوصفه الاولى اللي كندير انا ويا القرنفل. كندير العسل الحر والحامض، العسل الحر والحامض اللي كندير مع القرنفل كنديرو. انا غتشوفوا قدامي داك البخار غادي نديرو باش تشوفوا قدامي. المهم من بعد اللي ما بغاش يدير الحامض والعسل، انا ما كنقدرش ندير البصله. المهم اللي بغاش يدير الحامض والعسل يدير البصله غتشديها غتقشريها غتحكيها في الحكاكه رقيقه، وغادي تصفي هذاك الماء ديالها، ماشي البصله غير الماء ديال البصله غتصفيها. من تصفي داك الماء ديال البصله غادي تزيدي عليه معلقه ديال العسل الحر، معلقه مع هذاك
الماء ديال البصله وغتشربيه كيسرح لك القاجوطه، والحلق الا كان دارك كيفوتك مكيبقاش دارك الحلق، والصوت الا كان مشى لك بحيتي بحال هكا مبقاش عندك الصوت. هو يا مزوينه البصله، انا ما كنقدرش عليها. كنتمنى انكم تسمحوا لي، انا ما قدرتش نجربها معكم حقاش انا ما نقدش على البصله انني باش ناكلها. هذا واحد الوالده عندي مسكينه كتبقى عليا بزاف، كتقول لا راه مفيده للصحه، لا راه هذا. انا ما كنقدرش عليها. بالنسبه لوليداتي انا كنديرها ليهم، الوليد عندي ومولده كنديرها ليهم، كندير لهم بصله والعسل الحر. انا ما نقدش ناخذ البصله. بالنسبه للناس اللي كيعرفوني الاقارب كيعرفوني انني البصله ما كنقدرش ناكلها لا خضراء ولا هذا. ممكن نشارك معكم الخصوصيات ديالي والحياه ديالي الطبيعيه على الطبيعه ديالها. المهم نصيحه مني ان الماء ديال البصله والعسل الحر جربوه عن تجربه ديالي وعن تجربه العائله ديالي. هذه انا راه وصفه راه مجربه مضمونه، زعما ما غاديش نجيب شي حاجه انا نمشي بلاصه اللي ما نكونش عارفاها. والعسل والحامض حتى هو صحي، والانسان راه مزيان. الحامض راه كيديروا الناس مع الماء كيشربوه عادي. انا راه غنشربو دابا هذا، وغادي ندير عليه القرنفل وغادي نمشي نعس. المهم غنقطع معكم الفيديو حتى نرجع نشوف الوصفه ديالتي فين وصلت، وغادي نشرب هذاك الحامض. عاد شوفوا معايا حتى الاخر. المهم البنات انا كنتمنىكم انكم تجربوها وتردوا عليا الخبار ضروري. انا كنتمنى انكم تجربوا بحال هكا. المهم فما حسيتوا بالاعياء او بالحنجره ضراكم او مع هذا الوقت ديال هذا الوقت دابا المرة الحال سخون مرة الحال بارد، كتنوضي مع الوليدات حسابات المدرسه بزاف د الحوايج، انك كتحسي براسك انك غتعرضي لهذا سميتو الحمى او الزكام. هذا ضروري تجربي هذه الوصفه، راه وصفه زوينه عن تجربه ديالي انا بعدا كنجربها. وخصوصا باقا نجرب معكم واحد الوصفه ديال البوتور او الكاليتوس، حتى هي رائعه، حتى هي مع قرنفل ومع بزاف د العشوب. وتبخري بها الدار ديالك كل صباح او كل ليله في الليل بغيتي نعسي تسدي بحال هكايا الشراجم وتسدي وتجربيها حتى هي غزاله. المهم كنتمنى انني نكون فدتكم بشي حاجه ولا قليله تستافدوا مني. ونتمنى انكم تبارطاجيو ليا هذا الفيديو باش يشوفوا كاع الناس اللي كيعرفوا ني او الناس اللي هذا اللي مساكن مرض او هكا، هذا يتبارطاجوا لي هذا الفيديو باش الناس كاع كلهم يتفرجوا فيه. ودعموني وديروا لي اللايك باش والابوني باش نزيد لقدام، باش نزيد نعطي اكثر باقه وصفات اخرى. زيد لقدام مازال غنجرب معكم بزاف د الوصفات ان شاء الله باذن الله. نتمنى انني نخليكم بخير وعلى خير في هذا الفيديو، ونتمنى ان شاء الله باذن الله نتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله.